قصة نبي الله موسى عليه السلام. مولد موسى عليه السلام وإلقائه في البحر. ولد موسى عليه السلام في مصر في وقت تولى فرعون حكم مصر، وكان فرعون ظالما طاغيا يخشاه الناس ولا يستطيع أحد عصيان أوامره. ولما رأى فرعون أعداد بني إسرائيل تزداد يوما بعد يوم، وأنهم أصبحوا أغنياء يمتلكون الأراضي، أصدر فرعون أوامره بسلب تلك الأملاك والأراضي منهم، ولم يكتفي بذلك، بل أمر كذلك أن يتم قتل أي مولود ذكر يولد لبني إسرائيل، وذلك لأنه سمع من حاشيته أن هناك ذكرا من بني إسرائيل سيأخذ منه الحكم ويصبح حاكما لمصر بدلا منه، ولذلك أمر بقتل أي مولود ذكر لبني إسرائيل. ولكن بعد فترة قل عدد بني إسرائيل بسبب قتل أولادهم، فقال حاشية فرعون له أنه بهذا الأمر لن يجدوا من يخدمهم من بني إسرائيل، ولن يجدوا من يعمل الأعمال الشاقة، فقرر فرعون قتل الأبناء عاما وتركهم عام. فولد هارون عليه السلام وهو الأخ الأكبر لموسى في عام العفو عن قتل الأبناء، وولد موسى عليه السلام في عام قتلهم. ومنذ أن علمت أم موسى بحملها وهي تحاول أن تخفيه حتى لا يعلم أحد أنها حامل، حتى جاء وقت الولادة، وعندما ولدت وجدته ولدا فخافت عليه خوفا شديدا من أن يقتل، وفكرت كيف تخفيه عن أعين فرعون وجنوده، فألهمها الله بفكرة، فصنعت له صندوق من خشب تضع فيه المولود، وربطت هذا الصندوق بحبل، وكان منزلها قريب من البحر، فكانت ترضعه، وإذا خافت من أحد تضعه في هذا الصندوق وتلقيه في البحر وطرف الحبل مربوط عندها، فإذا ذهبوا استرجعته إليها بهذا الحبل. وفي يوم من الأيام أرسلته في البحر ونسيت أن تربط طرف الحبل عندها، وعندما أرادت استرجاعه لم تجد الحبل، فحزنت كثيرا وأصبح قلبها يتقطع عليه، فصبرها الله وثبتها، وكانت على يقين أن الله سيعيد لها ابنها، فطلبت من أخته الكبرى أن تتبع أثره وتحاول أن تجد أي خبر عنه. وأراد الله تعالى أن يأخذ الطيار صندوق موسى ليذهب به إلى شاطئ قصر فرعون، وعندما رأى الخدم الصندوق التقطوه من البحر وأخذوه إلى القصر. ورأت أخت موسى ما حدث وذهبت إلى أمها لتخبرها بذلك، وكانت زوجة فرعون لا تلد، فلما أخذ الخدم إليها الرضيع في الصندوق فرحت به، وطلبت من زوجها فرعون أن يتخذاه ولدا لهما، فوافق على ذلك، وطلبت زوجة فرعون أن يأتوا بمرضعة لكي ترضع الطفل، ولكن الطفل لم يقبل الرضاعة من أي مرضعة، فقد حرم الله عليه جميع المراضع، وظل الطفل يبكي من الجوع، واحتارت زوجة فرعون ماذا تفعل، فأرسلته مع الخادمات إلى السوق لعلهم يجدون من يوافق على إرضاعه. فبينما هم في السوق والناس متجمعين حوله، فجاءت أخته وتظاهرت أنها لا تعرفه، وقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه؟ فذهبوا معها إلى منزلهم، فأخذته أمه، فلما بدأت بإرضاعه قبل الرضاعة منها وكف عن البكاء، ففرحوا بذلك فرحا شديدا. وذهب البشير ليبشر آسيا زوجة فرعون بأنهم وجدوا من يرضع الطفل، ففرحت آسيا وطلبت منه أن يحضروها معهم إلى القصر. وعندما أتت أم موسى إلى القصر طلبت منها آسيا أن تبقى عندها وتحسن إليها، ولكنها رفضت وقالت إن لي زوجا وأولادا ولا أقدر على تركهم، ولكن يمكنني أن آخذ الطفل معي إلى بيتي. فوافقت زوجة فرعون وأرسلته معها، وخصصت لها راتبا وكسوة وهدايا.
وبذلك رد الله إلى أم موسى طفلها وجمع شملهما من جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني، إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا، إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك، لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا، إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه، فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع من قبل، فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. صدق الله العظيم. إلى اللقاء مع الجزء الثاني من قصة موسى عليه السلام.